السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ديما تكونوا بخير وعلى خير. واولا وقبل كل شيء، الناس اللي سقطوا في الامتحان نتمنى لكم كل خير، وان شاء الله يديروا شي حل ضروري، حيتاش النسبة ديال 90% في المغرب تكون ساقطه و10% اللي تكون ناجحة راه ما يمكنش شي حاجه، ما يمكنش، فهمتي؟ الروينه نايضه امام المقرات ديال هادشي ديال ال permis ورخصه السياقه. المهم، الناس اللي مازال ما دوزوش راه هادشي هو اللي كاين. الناس اللي دوزو ان شاء الله يديروا معكم شي تاويل الخير، وحيت الصعيبه وكاين شي مدن نهائيا ما فيهمش حتى شي واحد نجح، يعني عندهم النسبة 100% ديال السقوط، وكاينين شي مدن عندهم 3%، 4%. مشكلة صافي، والله الا مشكلة بالله. المهم يكون خير الاخوان، انا غادي نشرح لكم في هذا الفيديو هذا كلشي اللي كيتعلق داكشي ديال ال permis اللي طرا، الحدث اللي وقع دابا، هادشي اللي غادي تشوفوا هنا، وشنو المشكل وشنو وقع وكيفاش وقع. واش تحققوا بشي حاجة من داكشي اليوم؟ شتي، انا غادي نشرح لك عامه. اولا حنايا باش كنمشيو، باش كاين قانون السير هو اللي كاين، كي غدوزو في المغرب، كي غدوزو في فرنسا، كي غدوزو في طاليان، فيما مشيتي غادي دوزو، كايس على جميع. حنايا ما دوزناش قانون السير. عرفتي باش دوزنا؟ دابا كيدوزو لنا بالمنطق، خاصك تكون كتسوق شي 4 سنين باش يلاه تجاوب على هاد الاسئله. واش حاطين لك طوموبيل وما حاطيناش الطابلو باش نشوف اينا ضو شاعل، وكيقول لي هاد الضو اللي شاعل اينا ضو؟ باش نعرفوا انا باش غنعلمو ما كاينش. الطابلو ديال الطوموبيل. ما يمكنش الاخوان، ما يمكنش، ما يمكنش. الضو ما باينش، السينيات ما باينينش، وكيفاش غادي تعرف هي هنا؟ الطابلو ما كاينش ديال الطوموبيل، ما كاينش الطابلو، ما كاينش، ما كاينش، مبين لي غير الضو القدام. باش انا نعرف اين ضو هذا؟ ما فهمتش. الا كانوا الاسئلة هادو راه خاص شي واحد يكون كيسوق هادي شي 50 ويدخل يدوزهم. هادشي راه logique، هادشي راه منطق ماشي. وثانيا واش دخل الرويضات وداكشي د la mécanique في هادشي؟ لا. الناس ديال ال permis، بالنسبة la mécanique راه الناس اللي كدوزو عندهم ال permis راه ضروري خاص يوريو ليك، فهمتي؟ خاص يهضروا معاك على الميكانيك ضروري، حيتاش هي كاينه في اصلا في قانون، كاينه في قبل، ما غاديش يقبلوا لك هاد الهضرة هادي من غير. المهم فاش تكملوا الفيديو غتلقاو القضية فيها système، فيها شحال من حاجه، فيها كاين خلل، كاين خلل، كما كيقولوا كاين خلل. علاقة مع هادشي. دابا بالنسبة للشرح اللي كانوا كيشرحوا، كانوا كيقولوا بلا غيدخل la mécanique في الاسئله، ولكن نتوما غنسولك، نتوما بالنسبة للتكوين ديالكم دابا حاليا، واش تكونتوا في la mécanique ولا ما كانش؟ لا، حنا ما تكوناش في la mécanique، حنايا خرج. هادشي هو المشكل. دابا كاينين شي agences ما كيهضرش على الميكانيك بزاف، فهمتي؟ اسئلة عاديين. المهم كيعطيوك الاسئلة، وصحاب les centres كيخدموا على داكشي، يعني اي واحد كيبغي يدوز من عندهم كيبغي يدوز، كيبغيو ينجح، ما كيبغوش صراحة يكون ساقط. mais فاش دخل القانون الجديد دابا رون كلشي، رون كلشي الاخوان والله. قال لك غيتحطوا لنا الجنح، غيتحطوا لنا الجنح والغرامات. فوقاش عطاوهم لنا في نظرك؟ يومين قبل الامتحان. يعني انتم بنك يوم. واخا اختي، شكرا، بارك الله فيك، الرسالة ديالكم وصلت. لا لا، اجي معايا، اجي معايا. السلام عليكم لاله. وعليكم السلام سيدي. انت مترشحه من المترشحات ياك؟ نعم. واخا لاله، شفنا ديك السيدات من قبل منك وضحوا لنا مجموعة ديال الحوايج. شنو هما الحاجات اللي تيا جاوك غرابين اليوم بالنسبة للامتحان؟ شي سؤالات ما عمرني شفتهم، لا بالنسبة زعما واش جديد ولا قديم، لا جديد لا قديم، هاد السؤالات. اخوان، الناس اللي دوزوا هادشي اللي كاين. يعني داك الشيء لا علاقة تاع بلاكه وحده ما تحطاش، وبلاكه وحده اخ التالية ديال الطوبيس والتاليه ما تحطاش. مشكلة صافي الاخوان، والله الا مشكلة بالله. باش تكون كتحفظ واحد شهر شهرين وكتكون مزير راسك وهادي، وفي الاخر يطرى لك بحال هذا ال plan، مشكلة. كما قالت واحد الاخت، قانون السير معروف في جميع دول العالم، كما الفلبين، كما الشيلي، كما المغرب، كما فرنسا، كما السنغال، نفس قانون السير. ولكن شنو الغريب اللي جاكم نتوما غريب اليوم واللي ما فاهمينوش؟ الغريب هو حسب الرويضه، انا نعطيك الرويضه غادية، نعطيك الرويضه غادية حسبها بشحال كتمشى، نعطيك الرويضه هكا كدور حسبها باش كتمشى. وزوينه هادي الاخوان، والله الا زوينة بالله. كاين شي اسئلة والله العجب، العجب في هادشي ديال رخصه السياقه، العجب. لا القديم لا الجديد، ولكن ما غاديش نحكم انا على داكشي، خصوصا حيت انا دوزت على القديم. الجديد الله ما عرف مشكل. نعطيك واحد، نعطيك pick-up هزه التبن، واعطيني انت واش عندها مخالفة ولا جنحه. نعطيك انا بيكوب هزه التبن، واش مخالفة عندها ولا جنحه؟ واخا، بالنسبة للرويضه صعيب صعيب صعيب. حتى انا. بالنسبه للبيكوب كما قلتي هزت التبن، قريتو انتم في ال système الجناح والمخالفات ولا ما قريتوهم؟ ما قرينا حتى حاجه، حتى التالي، حتى السيمانة التالية عاد بدينا كنقراو المخالفات. مشكلة الاخوان، والله الا مشكله. عرفتي شنو هو؟ 90% تكون ساقطه و10% هي اللي نجحات. مشكلة صافي، والله الا مشكله. انا déjà عندي permis، ولكن جيت مع الصديق ديالي وبغيت زعما نعطي الراي ديالي في هذه كدير هنا المسالة أخويا؟ لان راه كتهمنا جميع. بالنسبة لهذا التغيير اللي وقع، normalement كان تعطى واحد المهله، يعني ما يمكنش حنا مثلا غادي نعطي هو كنظن الاخوان، الناس اللي دوزوا ال permis دابا كيتفرجوا ولا هادي دوزوا، خصوصا بحال دوزوا هاد الامتحان هذا، كنظن هادشي normalement خاص يتعطى قبل بواحد شهرين، 3 شهور، يتعطى ب6 شهور، ب7 شهور. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. واحد القانون جديد. خويا، غير القضية ديال المهله. اصحاب المؤسسات ديال سيارة التعليم دقوا ناقوس الخطر من قبل وقالوا وجهوا رسالة لهذه الوزارة الوصيه. أي. المدة إلا كانت هاد القضية راه مزيان. داكشي اللي انا في الصدد ديالو هو ان تعطى واحد المهله، يعني ماشي غادي نعطيك 3 شهور. الخبر مثلا تقال في 1 في الشهر ونجي انا نطبقه في 3 مثلا، في شهر 3، لا يمكن. كيفاش هاد المترشحين هادو غادي يكون عندهم عقل ديال، واخا يكون عندهم عقل ديال اينشتاين، خص دابا القضية ديال ال permis راه ما يمكنش باش تعرف كلشي، ما يمكنش، ما يمكنش باش تعرف كلشي، تشد كامل داكشي، الاسئلة اللي غادي يعطيوك. راه كون كان هكاك راه كون الناس راه كاملهم كيجيبوا les points، ما غاديش، ما حتى واحد ما غاديش يضيع في شي point، فهمتي؟ ولكن راه ضروري كيكونوا شي حوايج اللي غادي يغلط فيهم الانسان، غادي يكون فيهم الغلط. ولكن شي اسئلة ما معروفينش كاع نهائيا، راه صعيبة صعيبة شي واحد يسطط نهائيا. 3 ايام وانا كنمشي معاها للمدرسه، كدير حدايا، كدير كتشوف، جبت بك 40 على 40، 39. mais كنهبطها الصباح هذا كنتفاجئ المراة خرجت ب 15. كنتفاجئ. 15. mais كنشوف مسكين الاول، الثاني، الثالث، الرابع. حنا كنتمناو هاد الناس هادو اللي حطوا هاد الاسئلة هادو دابا راه كخصهم يحطوهم على الاقل من قبل مده واحد 3 شهور، 4 شهور. دابا اسمح لي اختي قطعتك. دابا حنا اللي كنتمناو، كاين الناس هنا شحال من واحد عنده مسكين، كاين اللي كيخلص 3000 درهم، كاين اللي كيخلص 2500، كل واحد mais ما يجيش. عرفتي شحال ديال الاموال دابا؟ لا ما نقول لك راه بلا حساب. دابا هادشي هو المشكل. دابا الناس خاسرين فلوسهم، وهادي راه المشكله، راه صحاب ال centre ما بغاوش هادشي. راه صحاب ال centre، ماشي يقول لك شي واحد لا، راه حتى صحاب ال centre عندهم جا منهم المشكل وهما السباب ولا شي حاجة ولا هما براسهم. راه ما غاديش يبغي شي واحد يصيفطو يبغي يدوز الامتحان وفي الاخر يسقط، فهمتي؟ بحال الا كيضرب مع هذيك تماره ولا هو ما قراش مزيان. مشكلة صاحبي، والله الا روينه روينه مرونة. كنتمناو يشوفوا الحل ديال هاد الاخوان هذا، فهمتي؟ هذا الشتاوي ديال الخير، وكنشوفوا يديروا الحل ديال هاد الناس هادو باش ما يضيعوش. زعما مساكن تم واحد الاعاده، يخلص. ممكن تكون شي حاجه. باش يعوضوا لهم هذا الشيء هذا. لا اصلا انت راه مساكن كل واحد، حنا الشباب في هذا الوقت انت كتشوفيه قبل عينك، ما عرفتيش الظروف ديالو، كاين اللي خدام، كاين اللي ما خدامش، لا فهمتي؟ كاين الاشكال، كاين بنادم اللي كيقول لك غادي ندير واحد ال permis غادي ندخل. دابا القضية ديال les photos اللي عطاو، ما بينوش les photos واش نيت هما صحاحه ولا لا، ديال حطوا لهم الشراب بحال هكا، لا جوج كيسان ديال البيره، واش كيسواو، واش يعني la dose ديالهم واش دايرة بحال كاس ديال الويسكي وقهوة وهادي. ما كنظنش هذاك الا كان سؤال الا تعطى هذاك ما كنظنش يكون شي حاجة اللي ضرورية خاص يعرفها اللي كيسوق، فهمتي؟ مرونة الاخوان، مرونة. سقط ماشي باش تنجح، لحقاش ال logique خدمتو تاعيت، enfin بالسيف باش جبت 31 نقطه. ال logique ما كاينش. بعدا جوج طوموبيلات بويض وغادي يقول لك انا غنخلي الطوموبيل البيضاء تدوز، انا وحده فيهم. جوج طوموبيلات بيض في السماء. اسئلة ما فيهم لا راس لا رجلين، غير باش تسقط هكا. النظام الجديد درتوه باش تسقطوا بنادم، باش حتى واحد ما ينجح، باش الفلوس تصيفط تشدوها وبنادم يسقط. هادشي ما كان. Plus غادي دير نظام جديد اتفصل، غادي تخلي واحد الوقت زمني فاصل ما بين الناس القدام وما بين الناس الجداد. ماشي حنايا قريتينا مع القدامين بال système القديم، بكلشي قديم. هذه كاينه الاخوان. الناس اللي قراو في ال système القديم وفاش بغاو يدوزوا الامتحان لقاو ال système جديد، هذيك صعيبة صعيبة صعيبه. القانون ضبطينو، كلشي ضبطينو، في الاخر نهار 24 غدارك غادي تدوز مع الجديد. اصلا ما يمكنش فصل، تخلي واحد الشهر شهرين على ما بنادم يتعلم داك ال système جديد، يقراه يفهمو، عاد يجي يدوز. ما يمكنش انت قريتي لواحد قريتي له خضر وغادي تحط له انت زرق، ما يمكنش هذا الشيء هذا اصلا. المهم حنا اليوم جينا ندوزو، راه جايين حافظين القواعد، جايين ضبط الامور، ماشي انت تجي تحط لنا اسئلة لا علاقه. انا جاي ندوز permis باش انت باينة فيها حافظه مزيان، والله الا باينه، باين، شوف بان اللي حافظ. تجي تقول لي رويضه شحال كتوزن، رويضه اللور شحال خاصها تكون كتوزن. واش انا وقعت؟ خاصك تنزلي وتعبري الرويضه وتجاوبي. سيدة الدري فين تضرب باش انا نعرف هذا الشيء راه لا علاقه. واش انا غندوز permis ولا غنعرف داك الشيء كيفاش غيدير يوقع؟ واش انا كنعرف المستقبل وداك الشيء؟ انت ليلى خاصك تعرفي المستقبل تا هو. اليوم 12 يوم باش نوليو ندوزو 12 يوم. واش انا غنحفظ في هاد الاسئلة كاملين؟ انا ما بغيتش نحفظ، انا جاية ضابطه القواعد، خاصني نحفظ القواعد، خاصني يعطوني اسئلة logique نجاوب بالقاعده. انا غندوز permis غنسوق، ماشي انا غندوز ديك الاسئلة اللي لا علاقة مع ال permis. اش غندير؟ يمكن عندها الصح. الاولى دابا اللي دوزنا ما خصهاش تحسب. علاش؟ حيتاش عمرنا شفنا هذا الشيء. شنو انا باغا ندوز في القديم حيت هو اللي حافظه وحيت هو اللي قراونا في المؤسسه، صافي. قالوا لنا 3 شهور. يهزوها 90% ويعاودوا لهم الامتحان، ديك 10% تمشي دوزات نجحات، برافو عليهم. 90% يديروا لهم شي حاجة ويعاودوا لهم الامتحان. هي فلوسي ماشي شي حاجه. قالوا لنا 3 شهور هذه باش علمناكم، علمتونا غيتبدل، ما علمتوناش بالنهار اللي غيت. انا ما فهمتش هذا الشيء. واش حنايا فئران تجارب؟ ممكن علمتونا قبل، حفظنا. داك مول الناظر كيغوت تما قانون السير كاعي، عرفتي راه كلشي كاعي، كلشي كاعي، كلشي كلشي. عطونا على الاقل اسبوع. المهم هذا الشيء راه بزاف، راه ظلم، حنا ضعنا في فلوسنا، يعني ما عنديش باش نولي نعاود انا مرة اخرى. السلام ورحمة الله، معكم الزاهر صاحب مؤسسة. مرحبا اخويا جاي كاعي. اشوف والله الا صحاب المؤسسات راه تا هما راه كاعي، طالع ليهم الدم بحق الله. راه ما يمكنش انت باش تصيفط واحد، على الاقل يكون واحد شحال كيصيفط 10 الناس، 6 7 8 ويجيو ساقطين. تعليم السياقه بفاس. انتم كتشوفوا هذه المهزلة هذه في المغرب كامل على الصعيد الوطني، ماشي غير على الصعيد الجهوي. حتى شي candidat ما نجح. حنا دابا داخلين في الجروبات على اتصال مع الناس بجميع انحاء المملكة، والمنصه مصاوبه الدولة، donc لا علاقة لهذا الشيء هذا. دابا المعلم واش كتقول له ضروري خصك تقري هكا؟ كتعطيه المقرر كيفاش كيقري باش بغا. هذا هو اللي كاين. donc حنا المقرر ما عندناش باش غنقريو حنا هاد الناس. على الاقل كان كيخص تكون على الاقل واحد. C'est vrai كاينه الاخوان هادي، حيتاش حتى هما الا خاص يكونوا عارفين بحال كيكون داكشي بحال المقرر، غادي تحط شي حاجة في الامتحان غادي يعطيوك l'exemple ديالو ولا المثال ديالو بحال هكا باش تخدم عليه انت، باش نهار يطيح الامتحان قدامك تعرف كيفاش تجاوب. داكشي هو ما تعطاش لصحاب ال centre وصحاب المؤسسات، يعني راه ما كيفاش غادي يقري الدراري. 60% ديال النجاح، دابا كاينه 100. شحال غادية تيقول لك. بالوسائل اللي عندنا كيف يعقل هاد الناس خرجوا لنا واحد المنتوج وذاك المنتوج ما عندناش باش نخدموا؟ اذا شكون هو الضحية الاول؟ الضحية الاول هو المرشح، والضحيه الثاني هو صاحب مؤسسة السيارات التعليم. حتى حنا تنطالبوا من هنا من السيد المدير ديال الوكاله باش يعطينا باش نخدموا. راه داك التصريح اللي تيدير في التلفزيون راك ما كاينش منه، تيقول لك لا وعطيناهم مسائل بيداغوجيه وعطيناهم وعطينا، ما عطاونا. هذه هي ما خفي اعظم. والو، ما عطاونا والو. راه هي الوعود وما بغاو بمناسبة اليوم الوطني للسلامة الطرقيه ديال 18 فبراير بغاو يمروا هاد المنصه، ولكن هاد المنصة حنا ماشي ضد المنصه. عطيونا باش نخدموا، باش غنخدموا. ها هي النتائج دابا حنا عندنا اتصال. هادشي هو المشكل الاخوان، الحاجة ما تحكمش عليها تتعرف وتسول وتقلب عاد تعرف وتحكم على داكشي، فهمتي. دابا الاغلبية الناس اللي مازال ما عارفينش يقول لك لا راه الدراري هما اللي ما قراوش مزيان، البنات هما اللي ما راجعوش مزيان، اللي ما داروش، اللي هادي اللي هادي اللي كذا. راه كاينين شي حوايج راه كيوقعوا راه ما كتكونش انت عارفهم، فهمتي. خصوصا دابا بحال هكا، دابا راه ماشي راه المغرب كامل، المغرب كامل راه صعيبة صعيبة صعيبة. صالت على الصعيد الوطني جميع المراكز اللي قرينا كنطالبوا يديروا معنا شي حل، الله يحفظك، كنطالبوا يديروا معنا شي حل. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عواشر مباركة اولا. ثانيا حنا دابا امام مركز تسجيل السيارات بمدينة فاس. راه مشاو داروا الاضراب، داروا شحال من حاجة، ولكن كيفاش غادي يعني ما غنظنش غيديروا معاهم شي حل 100% حاليا. خصوصا دابا حاليا راكم عارفين فاش كتبي تطبق شي حاجة راه ضروري كتسنى واحد شوية ديال الوقت، يقدر عاوتاني يعطيو شي مهله. على ما اظن راه الحاجة الحل الوحيد هو ديك 90% يعاودوا لهم الامتحان ويشوفوا معاهم، ماشي حاجة اخرى راه ما كاينش. اش ما يمكنش شنو غادي دير؟ تعاود عاوتاني البلاصة كاملة. لان دابا اليوم وكما كتشوفوا عندنا واحد المسالة ديال عقد التكوين، عقد التكوين المبرم ما بين صاحب المؤسسة التعليم السياقه وذاك المرشح. هذاك عقد التكوين راه به كيحمي ذاك المرشح راسو وبه كيحمي صاحب المؤسسة راسو. حنا ماشي ضد هاد الاسئلة الجديدة، حنا ماشي ضد المحاور، لان la plupart اللي دوزوا اليوم كلهم شافوا جميع المحاور اللي كتتعلق بالامتحان. غريب هادشي راه ما عمرو كان. هادشي شكرا بارك الله فيك. نخليوها حرفية. علاش استاذ المؤسسات ما جاوش في الاول وشافوا ديك ال système ويديروا stop ما تدخلوش تدوزوا؟ كنشكرك اختي على هذا السؤال هذا، وهذا سؤال وجيه. اي لا دابا سولتيني دابا داكشي راه غادي يخرج على غفلة، وكيفاش راه غادي تتصرف هذه المؤسسة وهذه لا. انا ما كنظنش انا داكشي من المؤسسات 100%، من غير الا كانوا هما براسهم معلموهم، ولكن دابا هما راه صحاب المؤسسة اغلبيتهم خرجوا بلانه راه ما كاينش لا علم لا والو، بلانه غادي تطبق في نهار فلان فلاني بالضبط وهذه، وعطاوهم مده طويلة. هادشي هو كلامهم. غادي نجاوبك لا عطاك رضا. بالنسبة لهذا السؤال اللي جاوبتيني، السؤال هذا اللي طرحتي ليا، وهو انه نتوما فاش كنتو كتقراو في السيارة التعليم، هاد الناس اللي كتشوفي هنايا دابا نجبد لك les vidéos ديالهم، طلعنا وقفنا درنا وقفه احتجاجية امام الوكالة. لا اخوان، ان شاء الله يكون خير، واللي سقط في الامتحان كنتمنى ليه التوفيق، واللي مازال ما دوزوش ان شاء الله باذن الله قراو وشوف كيفاش وتعلم من شحال من حاجة، دور في الانترنيت وقلب وبقى تمشي لل centre. كاينين الناس ما كيمشيوش لل centre الاخوان، قليل فاش كيمشي على السوق علاش كيمشي. المهم الاخوان الله يوفق الجميع، وتحياتي لكم. الى عجبكم الفيديو خلي معاك like، والسلام عليكم، يكون خير ان شاء الله للجميع.